بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال النبي قال الله تعالى في القران العظيم: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اما بعد، فان الله تعالى اهل النكاح ونذر اليه وحرم السفاح وأوعد إليه. وقال تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رضي عن سنتي فليس مني. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. استغفر الله الذي لا اله الا هو الغفور الرحيم. اشهد ان يا أحمد زيد أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا محمد زيني أنكحتك وزوجتك مخطوبتك المسؤولة ست ميسرة موكل محكما لي بمهر منك 100,000 رقية عدا. قبلت نكاحها وتزويجها بمهر مغفور ورضيت به. بارك الله بارك الله لك بارك عليكم ورضي عليكم بارك الله لك بارك عليكم وعلي عليكم في خير. اللهم اغفر هذا الاخوان فان بارك الله فيهما ورزق عنهما مغفرتك وثبارا وحسانا. اللهم هيئ لهما في امرهما وفي حياتهما وفي علومهما وارزقهما النسل الصالح وارزقهما النسل الصالح بروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحق الفاتحه.